والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد أيها المسلمون، فإن تأويل الرؤى من العلوم التي يلهمها الله من شاء من الصالحين من خلقه، كانت للأنبياء تثبيتا في أشد المحن، وهي وحي لهم دون غيرهم. قال الله على لسان إبراهيم عليه السلام مخاطبا ابنه إسماعيل: يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك. علم الله نبيه يوسف عليه السلام علم التأويل، فكانوا يسألونه عن رؤياهم طمعا في التأويل وتشوفا للغيب، فسأله من في السجن فعبر له، وسأله الملك فعبر له، وقد وقع ما عبر به نبي الله يوسف بما علمه الله من فهم الرؤى وتأويل الأحلام. وقد بشر نبينا صلى الله عليه وسلم بفتح مكة بالرؤيا رآها في منامه: لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق، لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. ولا زال هذا العلم إلى يومنا هذا وإلى قيام الساعة يعلمه الله من شاء من عباده، حتى يرى بعض عباد الله الرؤيا كفلق الصبح. قال ابن عبد البر: وعلم تأويل الرؤيا من علوم الأنبياء وأهل الإيمان. وقيل للإمام مالك رحمه الله: أيعبر الرؤيا كل أحد؟ قال: أبي النبوة يلعب. وقد شاع في زمننا هذا اليوم تلاعب كثير من الناس بالرؤى والتأويل، حتى نصب نفسه على وسائل التواصل والإعلام من لا يعرف بفقه وعلم ولا يشهد له بإيمان وتقى، فصار يبشر وينفر ويوجه ويحذر، حتى صار بعضهم سببا في قطع الرحم وإفساد العلائق، أو محطة للترفيه وتوقعات النتائج الرياضية وغيرها، فأصبح التأويل بابا للرزق والتكسب واستغلال ضعاف النفوس من المسلمين، وكل ذلك من العبث وضعف الإيمان. فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن للرؤى وتأويلها في الشريعة أحكام، فلا تعلقوا آمالكم بأوهام، ولا تسلموا عقولكم لضعاف النفوس والأحلام، فإن الشيطان يدخل على الناس من مواطن ضعفهم ويعلقهم بما لا يجلب لهم نفعا ولا يدفع لهم ضرا. وتحروا في سؤالكم عن أهل التأويل والتفسير من أهل الإيمان والعلم إن كان لذلك حاجة أو رغبة، واعتمدوا على الله في كل شؤونكم وتوكلوا عليه في كل أحوالكم. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا اقترب الزمان لم تكد رؤيا المسلم تكذب، وأصدقكم رؤيا أصدقكم حديثا، ورؤيا المسلم جزء من 45 جزءا من النبوة. والرؤيا ثلاثة: فالرؤيا الصالحة بشرى من الله، ورؤيا تحزين من الشيطان، ورؤيا مما يحدث المرء نفسه. فإن رأى أحدكم ما يكره فليقم فليصلي ولا يحدث بها الناس. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والآئمة المهديين ومن سار على نهجهم وسلك طريقتهم إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد بالحق إمامنا وولي أمرنا. ربنا ظلمنا أنفسنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنا
نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا ولا بما فعل السفهاء منا واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.